مساء سعيد مشاهدين قناة الأجواء، وأهلا بكم في حلقة جديدة من داء ودواء الذي سيطل عليكم خلال هذا الشهر الفضيل بحلقات خاصة لهذا الشهر بنصائح أكيد. ينفرد شهر رمضان بمنزلته الروحانية والإيمانية عن سائر شهور السنة، وفي المقابل يتطلب من الصائم العناية الجيدة بصحته. يتبادر إلى ذهن مريض السكري بعض من الأسئلة المهمة عن الصيام في رمضان وكيفية تجنب حدوث المشاكل أو المشكل أثناء الصيام، ولهذا سوف نناقش العديد من النقاط وكل المعلومات الهامة عن مريض السكري في رمضان. أكيد للحديث عن هذا الموضوع أسعد باستضافة الدكتور حبيتوش مختص في الداء السكري. أهلا بك سيدي، أهلا بك يعني مرة ثانية في بلاتو. أهلا وسهلا وشكرا على الضيافة. صحة رمضانك ورمضان مبارك. كل عام وانتم بخير إن شاء الله. إن شاء الله يا ربي. دكتور، يعني نبدأ في الحديث عن هذا الموضوع اللي حنتناقشوا فيه اليوم. طبعا السؤال الأول اللي حنطرحه عليك، هل يؤثر يعني الصيام على مرضى السكري في رمضان؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أولا قبل ما نجاوب على هذا السؤال أودي أن نوضح بعض النقاط اللي هي بما يخص رمضان والمصابين بالداء السكري. جمهور يعرف بلي كاين نوعين من الداء السكري، من النوع الأول والنوع الثاني، وكلاهما شهر رمضان أو الصيام سيؤثر في فئة ولا يؤثر على فئة أخرى. سنوضح ما هي الفئة التي يؤثر عليها الصيام والفئة التي لا يؤثر عليها الصيام. في القديم كنا نقول باللي المصابين بالداء السكري من النوع الأول ممنوع من الصيام. نعم. النوع الأول، ما معنى المعنى الأول؟ هو النوع الذي يتناول إلا الأنسولين. والنوع الثاني فيه نوعين، فيه النوع اللي فيه يتداوى بالأقراص، يتناول الأقراص، وكاين النوع الثاني اللي يتناول بالأقراص والأنسولين. الصيام لهذا النوع، هذه الشريحة من المرضى السكري، يتطلب بعض من واحد القضايا اللي لازم يتوضح حتى يكون المريض الداء السكري في أمان. لأن الصيام نعرف بلي فيه 16 ساعة محرومين من الأكل ومحرومين من الشرب. ونعلم باللي في الفئة الأولى اللي قلنا تناول الأنسولين، في بعض الأحيان عندها حتى 4 حقن تاع أنسولين في النهار. إذن نحن نطرحوا سؤال: هل يجب لهذه الفئة الصيام أو لا؟ سنجيب فيما بعد. المؤثرات التي تؤثر في الصيام للداء السكري هو أولا نقولوا السكر يهبط له، انخفاض في كمية السكر في الدم اللي هي تسمى بالهيبوغليسيمي وهي الأخطر. وكذلك كاين ما يسمى بارتفاع بالنسبة السكر في الدم اللي هي الهيبوغليسيمي. ما معنى الهيبوغليسيمي؟ هو يسقط نسبة السكر تحت 0.60. إذا لم يعالج في الحين سيؤدي إلى بعض الأحيان إلى فقد الوعي وحتى إلى بما يسمى احنا نقولوا الكوما. نعم. والليبوغليسيمي كذلك في إذا لم يعالج في الوقت سيؤدي كذلك إلى فقد الوعي وكذلك إلى الكوما. كيف يجي هذا الليبوغليسيمي؟ نعرف باللي الديابيتيك المريض السكري عنده أدوية وعنده تغذية خاصة به. نعم. نعرف باللي إذا أراد أن يصوم سنفتح بعد قوسين. القوس الأول هو إذا أراد أن يصوم أن نقول له باش تكون عنده رخصة لازم يشوف الطبيب المعالج، ليس أي طبيب، لكن الطبيب المعالج الذي يعرف الملف تاعو الصحي الكامل. وهو أول من يعطي الرخصة لهذا
المصاب بالداء السكري بالقيام بالصيام، لأن فيه نمط غذائي يتغير وفيه نمط دوائي يتغير كذلك في رمضان. إذا هذا الصائم إذا أراد أن يصوم بدون رخصة الطبيب راح يتلقى يصاب بهذا المضاعف لهذا المشكل اللي هو المشكل تاع الهيبوغليسيمي، لأن تناول الدواء بالكمية اللي كان فيها قبل رمضان راح تؤدي به في نهاية النهار إلى سقوط النسبة الكيميائية النسبة المئوية للسكر في الدم، بما يؤدي به إلى فقدان الوعي وإلى الكوما. كذلك الإنسان اللي راح يصوم بدون رخصة الطبيب، احنا شفنا باللي في التجارب تاعنا شفنا هاد الناس هادو يتخلاو تماما على الدواء تاعهم خوفا من هذا اللي نسمى بالهيبوغليسيمي، خوفا من السقوط السكر في الدم. اذن يتخلى على الدواء تاعو، لكن راح يتعرض بما يسمى بالهيبوغليسيمي. هذا الهيبوغليسيمي ما معنى الهيبوغليسيمي؟ ان الجسم تاعو مليئا بالسكر، ولكن الانسولين كميه الانسولين في الجسم تاعو هي كميه احنا نقولوا شبه منعدمه. واذا كانت شبه منعدمه هذا السكر كميه السكر اللي في الدم ما تدخلش الخلايا، اذن ما تستعملهاش للطاقه اللي احنا نستحتاجوها، وبهذا راح الجسم يحوس على طاقه ثانيه، وهي الطاقه اللي راح يشوفها في الدهون في المشك تاعو في العضله تاعو، بما يكون احنا نقولوا الاسيتون. هذا الاسيتون الماده السامه للجسم بها ليؤدي الى الفقد الوعي والى الكوما. اذا احنا بحثنا على هذا المضاعفين الاثنين تاع الهيبوغليسيمي والهيبوغليسيمي، لازم الانسان يعرف هذا المصاب بالداء السكري هذه المضاعفات الاثنين. اذن اول شيء احنا اذا احنا عرفنا باللي شهر رمضان هو شهر الصيام وشهر في الجزائر شهر المأكولات، لأن فيه أطباق فيه أكل خاص في هذا رمضان. إذن الطبيب في أول مطاف راح يمد نصائح للمريض تاعو بما يخص العلاج تاعو، راح يبدلوا الوصفه الدواء تاعو. نعم، حنتكلموا على يعني طريقه النظام الدوائي للمريض السكري في شهر رمضان. لكن دكتور يعني انت راك فسرت لنا، قلت لنا بلي كاين حالتين اللي يقدر يصوم واللي ما يقدرش يصوم. زيد وضح لنا اكثر، يعني اللي عنده السكر يقدر يصوم، اللي عنده ثاني سكر في الدرجه الثانيه نعم. هو اللي ما يقدرش يصوم. نعم. مع البدايه قلت بلي كاين صنفين. الصنف الاول اللي هو يتناول غير الا الانسولين. في القديم في الباسي كنا نقولوا باللي المصاب بالداء السكري من النوع الاول اللي يتناول الا الانسولين ممنوعين من الصيام. الدراسات وحتى الاساتذه في المختصين في الداء السكري شافوا باللي هذا النوع الاول قادر من احسن هو الاحسن احسن نوع اللي ينجم يصوم وقادر على الصيام، هو النفع الاول. لماذا؟ ولكن بشرط يكون هذا النوع الاول متوازن قبل الصيام. يعني متوازن، يكون التعييرات الدمويه تاعو اللي دارها، الفحوصات الدمويه اللي دارها قبل رمضان تكون متوازيه. اي حنا نقولوا لا جليكي تاعو تاع 3 شهور لاش بيان سي لا جليكي تاعو تكون في النسبه المئويه الحسنه واللي هي 6.5 للمصابين بالداء السكري. في هذه الحاله وكذلك ما يكونش مصاب بالتناوب تاع الهيبوغليسيمي والهيبوغليسيمي، يعني يهبط له السكر ويطلع السكر في المده التي قبل ما جاء رمضان. هذا يعني باللي هذا الانسان غير متوازي. اذن باش هذا النوع الاول يصوم لازم يقوم بتحاليل تاع الدم قبل صيام رمضان، ولازم يكون الدم تاعو الجليسيميا تاعو تكون متوازيه قبل رمضان. وهذا الطبيب تاعو راح يمثلوا الوصفه تاع الانسولين كيفاش يندار.
يعني الاول احنا عندنا انسولين نسميوها لا بازال اللي تندار في الليل بعد العشاء او اي بعد الساعه 9 او 10. هي الانسولين اللي تحكم 24 ساعه. هذه الانسان ما يمسهاش، يقعد يحكمها كما راهي. اللي تتغير هي الانسولين سريعه الانفعال لا رابيد، اللي هي تندار الا اذا كانت الوجبه الغذائيه. في هذه الحاله الانسولين راح تندار قبل الفطور بكميه حسب واش ياكل يقيم الكميه تاع الماكله تاعو شحال ياكل، ويقيم الكميه تاع السكر اللي فيها، ويدير الحقن المناسبه اليه. اذا عنده حقنتين. حقنه في هذا النوع الاول قلنا هذا هو اللي يقدر يصوم بشرط اذا كان البيلون تاعو تاع الدم تاعو يكون نورمال، ويكون لا جليسيمي تاعو نورمال قبل صيام. اذا كان غير متوازي اي لا جليكي تاعو فايته 8 ولا 9 ما يصومش. واذا كان فيه متناوب بين الفقدان تاع السكر ثم ليبوغليسيمي وليبوغليسيمي، هذا ما يصومش. دونك النوع الثاني كان النوع الثاني البسيط المكتشف جديد الذي يتناول الا الاقراص، هذا حسن ليه ان يصوم. لان نحن نحوسوا على فقدان الوزن. نتكلموا على الغذاء والوزن للمصابين بالداء السكري. اذا نحن نحوسوا في هذه الشريحه تاع المرضى الداء السكري من النوع الثاني ان يفقد الوزن في شهر رمضان، ولهذا احنا نطلبوا منه باش يصوم، لان الاقراص ما يكونش بزاف، وحتى الاقراص نعطوا له كيفيه كيفاش ياكلها. اما النوع الثاني اللي يكون عنده مضاعفات، في هذه الحالة في هذا النوع الثالث، في هذا النوع الثاني من النوع الثاني من النوع الثاني اوكي، يكون عنده اقراص، مهما يكون عنده اقراص ولكن عنده مضاعفات. كيفاش عنده مضاعفات؟ عنده مضاعفات احنا نقولوا الشبكيه السكريه، لا ريتينوباثي ديابيتيك، عنده الكلى السكري، عنده مرض القلب، عنده دار سكتة قلبية جديدة، عنده قرحة في القدم. هذه المضاعفات هذو إذا حنايا سمحنا لهذه الشريحة تاع المصابين بالداء السكري يصوموا، راح تتضاعف بعد شهر رمضان، وراح تكون مضاعفات خطيرة. ولهذا احنا ننصحوا الإخوان اللي عندهم التيب 2 بالمضاعفات أن يستجيبوا بالطبيب حتى يشوف اللي هو مطلع على الريجستر تاعهم، الدفتر الصحي، الملف الصحي تاعهم، هو اللي قادر يقول لهم تصوموا ولا ما تصوموش. اما الشريحه الاولى اللي قلت لك باللي ما فيهاش خاليه من المضاعفات، هذه الشريحه احنا ننصحهم بالصيام. دكتور، احنا نشوفوا باللي كاين يعني ناس ما يقدروش ما يصوموش حتى وعندهم امراض. نتكلموا فقط على اللي عندهم مرض السكري، وثاني عندهم امراض اخرى، يعني مرض القلب، عندهم التونسيون، عندهم امراض اخرى. في هذه الحاله ربما ما يصوموش. يعني قلت لك في صافي مع هذوك هذا النوع الثاني اللي عنده مضاعفات. المضاعفات كان اللي عنده مرض قلب، وعنده التونسيون، وعنده دار سكتة قلبية جديدة، عنده كانت دار سكتة دماغية. هادو سي لي كومبليكاسيون ديجا تاع الديابيت، مضاعفات تاع مرض السكري ظهروا قبل رمضان. هذه الشريحة هذه الطبيب تاعهم هو الوحيد اللي يعطي لهم الرخصة. في العموم هذا المرضى هذو احنا نقول لهم ما تصوموش. علاه؟ لأن الكمية تاع الدواء اللي راح يستهلكها غير قادرة أن يستهلكها في وقت وجيز وقصير جدا من المغرب إلى السحور. إذا أخذنا بعين الاعتبار دواء السكري، دواء ارتفاع الضغط الدموي، ارتفاع دواء تاع القلب، دواء تاع الكوليسترول، وما أدراك ما أشبك من الأدوية. هاد أدوية كثيرة، كيفاش الرزمنة تاعها راح يديرها في وقت وجيز وقصير جدا. ولهذا احنا نقولوا ان هذه الشريحه هذو الصيام غير ممكن لهم. ونقولوا احنا كذلك نعاود نجدد النداء ان يتعودوا بالطبيب المعالج، هو الوحيد اللي يعرف يفصل في هذا الامر، يعرف ويفصل في هذه القضيه. نعم دكتور، نجو يعني احنا على بالنا شهر رمضان في الجزائر يعني معروف بشهر الاكل، يعني
تنوع الأطباق، عندنا المشروبات، الحلويات، كل هذه الأمور اللي نوجدوها يعني في شهر رمضان. لكن بالنسبة للمريض السكري لازم يكون عنده يعني نظام غذائي. يعني ما هي الأطعمة المناسبة اللي تشوفها دكتور تناسب المريض السكري في رمضان؟ هي الحمية ليست حمية خاصة للمصابين بالداء السكري، هي حمية في العموم لكل الأشخاص المصابين أو غير المصابين. والحمية هذه فإحنا نتكلم عن الحمية وهو وجبة غذائية صحية في العموم. نعم. نجم نتناولوا وجبة صحية هي متكونة من السكريات، من الدهنيات، من البروتينات، ولكن بكمية معتقلة، لأن كل الحمية مركبة على الكمية وليس على الكيفية. احنا الإنسان كي نقولوا المصاب بالداء السكري لا تاكل السكريات، ماشي معنى نمنعوا منه السكريات اللي هما واجب ستاناليمون امبورطون بور لو كور، لازم الطاقة الإنسان يجيبها من مادة السكر، لكن يأكلها بشكل معتبر. واش معناتها معتبر؟ كاين بعض المواد في الأكل اللي يجيبوا نسبة سكر عالية، ولهذا اللي الإنسان يتخلى عنها بشكل مثلا احنا نقولوا المشروبات الغازية وفيها والسكريات، حتى الخبز يعني أنا جايك الأخت. نعم. كما الليموناد، الجازوز والجيوت وهذو اللي فيهم السكر اللي ما فيهش سكر أبيض، اللي ما فيهش فايدة، ما فيه أوكين فيتامين، فيه حرارات فارغين، احنا نقولوا لي كالوري فيد، ما يجيبوش الفايدة للجسم ولكن يجيبوا التهلكة، لأن راح يرتفع السكر في الدم لهذه الشريحة هذه ويؤدي إلى التخلل. نعم، التخلل في إذن هذه المشروبات هذو ممنوعة لهذه الشريحة تاعنا، حتى الغذاء الصحة لازم الإنسان يحافظ على البنكرياس تاعو اللي هو جهاز اللي هو ينتج هذا الأنسولين. مش معقول يعني طول اليوم هو صايم بعد يبداها بكل كاين ناس تشرب 30 تاع مشروبات غازية في النهار، وهذا شيء غير معقول. الإنسان ما يخلي الكولون تاعو، ما يخلي البنكرياس تاعو، ما يخلي لوفوا تاعو. كذلك الخبز حنايا في واحد الزمن قريب كنا نقول له خبزه تاع 250 غرام فيها 23 حجر سكر. الدراسات الاخيره صارت باللي فيها 43 حبه سكر. والكاس تاع الجازوز ولا تاع الجو فيه 8 حبات سكر. الو اذا كلينا خبزه وكلينا وشربنا كاس تاع الجازوز شوف شحال كلي نعطيك انايا حفنه تاع السكر كبير للسكر هكا الجسم. هذا من المأكولات الغير صحيه الانسان ينجم يتجنبها، ما ياكلهاش باسكو المشروبات يعني ماشي ضروريه. نعم للغذاء الصحي، ماذا بيه الانسان يتبعد عنهم ولا حتى يتناولهم بكميه قليله جدا كل حاجه جدا. يعني الخبز كذلك لازم يتناول كما احنا نقولوا ديابيتيك عنده كميه احنا مخصصه ليه، هي نص خبزه في النهار يقسمها على 3 باش يتناول الوجبات الغذائيه تاعو في النهار. نجيو ثاني اطباق، كاين الاطباق اللي فيهم احنا نقولوا فيهم ماده سكر كالعجائن كالطعام كالمقارون، الرز، الرشده، كيما هادو العجائن. بون في رمضان كاين يتناول الطعام، كاين يتناول في يصحى بالطعام، ديك نجيو بعد نتكلموا على الغذاء النموذجي للداء السكري اللي هو خاص بالداء السكري. اذا حنا كاين بعض المأكولات في شهر رمضان، خاصه شهر رمضان فيها سكريات كثيره والدسم كثيره، ما بينها الشوربه اللي تندار في بلادنا هو يديروها بالحمل فيها الغلمي، ويديروا فيها الزيوت. اذا يجي فيها بزاف الدهون، والدهون نعرفوا بلي تانيك هي عله من علات الوجبه الغذائيه غير صحيه. كثره الدهون اللي فيها الكوليسترول وفيها التريغليسيريد اللي هما نعرفوا بلي هما اسباب
في انسداد الشرايين وفي الجلطة القلبية والجلطة الدماغية. حتى الكبد يعني يتأذى من نعم الدهون كثير. نعم لأنه حيفرز كمية كثيرة من اللابيل هذوك على الآخر له الفور هي عيا، وحتى ثاني كذلك هذو المكونات الغذائية راح يمد في آخر المطاف السمنة والإفراط في الوزن. وحتى حتى إلى السمنة اللي هي العلة الأولى في ظهور هذه الأمراض المستعصية وهذه الأمراض المزمنة كالداء السكري وارتفاع الضغط الدموي. وحتى في هذه الآونة الأخيرة سبب الأكل إفراط في الأكل ليؤدي إلى السرطان الكولون عافاكم الله. إذا حنا لازم في هذا البلاطو هذو نتكلموا على الغذاء الصحي في رمضان. ما هي الوجبة الخاصة بكل أشخاص اللي يتناولها الإنسان. نحن نعطي بعض النموذج في الأكل. حنا نقولوا باللي الإفطار عادة يكون بمادة سريعة الذوبان أو السكريات السريعة الذوبان، لأن إنسان صايم الجسم تاعو خالي من أو فيه كمية قليلة من السكريات وهو محتاج إلى السكر. ونعرف باللي المخ تاع الإنسان السيرفو يتغذى إلا بالسكريات والأكسجين. في هذا شهر رمضان حنا ينكسر رمضان تاعنا بمادة اللي فيها الجلوكوز اللي سريعة الذوبان وهو التمر والماء أو التمر والحليب. هذا أول ما إنسان يفطر بالتمر والحليب. عنده بعد إنسان يروح يصلي التمر يعني عنده فوائد بالنسبة فوائد جمة. التمر فيه المغنيسيوم، فيه الفوسفور، فيه مواد غنية كثيرا ومفيدة كثيرا للجسم، ولكن الإفراط فيه كذلك سيؤدي إلى مضاعفات ويؤدي إلى مشاكل. احنا نقولوا لا يفرط في أكل التمر. عنده واحدة أو زوج أو ثلاثة أكثر، ثلاثة لا يزيد على 3 حبات في الفطور. هذا يكون يداوم عليهم كل شهر رمضان. ولكن للمريض السكري حبتين أو 3 حبات تاع تمر تعتبر كأنه أكلة وجبة تاع الفاكهة. إذا الفاكهة تاع مور الفطور ما ياكلهاش. يخير يبدأ بالفاكهة على الفطور، يكسر الفطور تاعو بالفاكهة ولا بالتمر. نعم. النبي صلى الله عليه وسلم كان يفطر بالفاكهة، كان يكسر رمضان تاعو بالفاكهة. إذا الفاكهة تتناوب على التمر. يخير وش ياكل مع الأول، التمر أو الفاكهة. نعم. إذا كلا واحدة منهم الأخرى ما ياكلهاش. هذه بالنسبة للأمراض السكرية باش ما يكونش عندهم الطو دو السكر تاعهم عالي في الدم. يجي للأكل الثاني اللي هو متكون بالسكريات البطيئة الامتصاص. احنا عندنا في بلادنا أطباق متنوعة ومنها الشوربة. كان شوربة تاع المثال، كان شوربة تاع الفريك، كان الحريرة. وأحسن وجبة هي وجبة الشوربة تاع الفريك، لأن الفريك فيه الألياف وفيه فيه احنا نقولوا فايدة أكثر من الفرميسال. إذا ماذا بين يتناول الإنسان حاب يتناول الشوربة تاع الفريك. عندك حاجة اللي الجزائريين فيها تنك فيها عادة احنا نقولوا عادة ما نقولوا مليحة حسنة، ولكن في بعض الأحيان تكون غير حسنة، وهي البوراك. نجيو للبوراك. ما كاش عائلة جزائرية ما تستهلكش البوراك في رمضان. هو عادة الله غالب. هو الطبق الثاني الرئيسي في الأكل الجزائري اللي يأكل به رمضان، الشوربة والبوراك. البوراك فيه تنك دسم كثيرة وفيه يعني اللحوم. إذا فيها البروتينات وفيها الدسم، كاينه طريقه احسن باش الانسان ما يتناولش اكثر الدهون. هو البوراك تاع الكوشه يجي فيه اقل لان يعني ما يتقلاش، لان ما يتقلاش بالزيت، ينقص على الاقل الدهون تاع ديجا الدهون البروتينات اللي يكون في البوراك المكتوم باللحم المرحي او بالسمك او بالبروتينات، دهون في دهون. نعم. بالفرماج بالكلش. ماذا بينا يندار في الفور يجي اخف وأقل مادة الدسم فيه. هذا لو بلا احنا نقولوا الطبق الرئيسي. نجيو بعد اللي عندهم كان اللي ينجموا ياكلوا الدوزيام بلا اللي فيه
عندهم الكثير يعني كثير من أنواع اطباق من الانواع. كان يدير سفيريه، كان يدير الجواز تاع الحمل، يدير متوم، كان يدير تاع الحمل، كان الامور هذو نخليو للعائلات ان شاء الله كيفاش يديروا طبق. ولكن نعطيهم نصيحه، الاكل في ضربه واحده غير صحي. غير صحي، لان احنا نقولوا الوجبه في رمضان تكون على 3 وجبات، من الاحسن تكون من 3 وجبات: الفطور، العشاء، والسحور. عاده في المجتمع الجزائري نشوفوا باللي العشاء يسوطي، ما يتعشاوش، يفطروا ويسحروا. ولكن من السحور، من الفطور للسحور ربي يعلم واش ياكل. صح. ما يتوقفش عن الأكل تماما طول الليل، وهم الأكل المتركب إلا بالسكريات والدهون. أنا ننصح الإخوة الغذاء في رمضان يكون فيه 3 وجبات. الوجبة الأولى قلنا يكسر رمضان تاعهم بالتمر، كاس حليب، شربة، بوراك، اون سالاد. نعم. من المعقول اللي نعرفه احنا، المعقول لا صلاة تنتكل في الأول. نعم. الأجنبيين يسموها لونتري، احنا نسموها لا سورتي، احنا ناكلوها على الأخر. احنا على الأخر. نعم. من أحسن الإنسان يتناول الصلاة من أول. لماذا؟ لأنها عندها فوائد. إذا أكل الصلاة شلاضة مع الأول، هي أولا ألياف، ثانيا تكون شبكة حجز للامتصاص السكر اللي يجي من بعد، باش الامتصاص ما تكونش سريعة تاع السكر إلى الدم. إذن هذه الصلاة تلعب دور تاع الامتصاص البطيء للسكريات اللي يجيو من بعد الأكل. ثانيا كثرة الماء. نعاود نقول الماء 3 مرات، وليس السوائل اللي نعرفوها الغازية والغير الصحية. يكثر الإنسان من الماء، لأن عنده سهرة لازم يشرب حتى 30 أو 2.5 باغ جور في الليلة، لازم يشربهم. الكمية الكبيرة يشربها بعد الفطور وقبل السحور. إذن لو دوزيام بلا، أصحاب الغرب، أنا شفت أصحاب المغرب يأكلوا دوزيام بلا مور التراويح، وحتى الوجبة الأساسية يأكلوها مور التراويح. لماذا؟ لأن الأكل كما احنا قسمناه اون 3، قلنا الفطور بعد العشاء. نعم. لأن الجهاز الهضمي تاعنا يعني نقسمه حتى في رمضان هكذا. نعم. حتى الكمية تاع السكريات أو الدهون ما تكونش متراكمة في وقت واحد. ما يكونش الجسم عنده كمية زائدة مفرطة في السكريات في وقت واحد. ماذا بينا السكريات تاعنا والدهون والبروتينات نقسمهم في 3 مراحل، حتى يكون الجهاز الهضمي تاعنا غير يكون قابل وما يتعبش. نعم. ما يتعبش. الانسان تاني عنده، ما ننساوش، عنده حتى واجبات روحية ودينية. كاين صلاة التراويح اللي نتكلموا عليها تانيك، هي عندها أهمية كبيرة عند الصائم وعند المصاب بالداء السكري، لأنها راح نقولوا تأخذ مكان الرياضة اللي كان يديرها قبل الصيام. دكتور، يعني عرفنا دوكا يعني الأطعمة اللي لازم يأكلهم المريض السكري والأطعمة اللي يتجنبهم المريض السكري. الآن أكيد المريض السكري عنده نظام يعني تاع الدواء تاعو خاص، في رمضان راح يبدل النظام هذا. نعم. أولا نقول للمصابين بالداء السكري اللي حب يصوم، أولا قبل شيء نزيد نعيدها مرة ثانية، لازم يتصل بالطبيب تاعو. هي في الواجب لازم شهرين قبل شهر رمضان، شهرين لازم يتصل بالطبيب تاعو ويتعالج معه الموضوع هذا ويتكلم معه ويسأل ويعطيه أسئلة: هل ممكن يصوم أو لا يصوم؟ ما هي الوجبة الغذائية اللي يديها في رمضان؟ وما هي الوصفة تاع الدواء الخاصة به؟ ونعرفوا باللي المصاب بالداء السكري كل حالة خاصة به.
هذا المصاب بالداء السكري ليس كغيره أو أحد من مصابين بالداء السكري. كل حالة خاصة. ولهذا نقول باللي لازم يتصل بالطبيب بتاعه حتى يعطيه الوصفة. ما نجيش نعطيكم أنا وصفة طبية لكل أمراض الداء السكري. أنا قلت باللي كل حالة وحالة خاصة. إذن الطبيب هو اللي يعرف ما هي الوصفة دائما نرجع يعني الدواء، لأن اللي يعطيه التسريح باش يصوم راح يغير له في النمط تاع الدواء تاعو، لأن في النهار ما كيش دواء. الدواء يتركم كل ما بين المغرب والسحور. وفي هذه الحالة نعرفوا كاين أدوية اللي نحن نحيوهم، أدوية اللي عندهم الفعالية تاع 24 ساعة اللي هي مضرة في شهر رمضان. احنا نخيلوا أدوية اللي عندهم الفعالية احنا نقولوا فعالية قليلة نعم. تاع 4 ساعات أو ليو دو 24 ساعة. كاين أدوية اللي عندها فعالية تاع 4 ساعات، وهذا اللي تليق لهذه الشريحة تاع المصابين بالداء السكري أن يتناولوها في رمضان قبل الإفطار وقبل السحور. وحتى المصابين بالداء السكري بالانسولين من النوع الثاني كان كذلك تخفيض في عدد الحقن تاع الانسولين، حتى في بعض الأحيان نقصوا حتى وحدة، لأن نعرفوا باللي اللي عندهم 4 ما ينجمش يصوموا ذاك 4 نقصوا لهم، نقولوا احنا 2 وحتى في 2 هذوك نقص لهم الكمية واليدي. احنا في بعض الأحيان نقص لهم حتى 30% من الحقنة تاعو اللي تحقنها في الليل. وبدنا نشوف باللي هذا الدواء هذا لازم له الطبيب الذي يعالج هذا المرضى هذا، هو راح يرخص له، راح يمد له الوصفة لازمة بالكميات اللازمة تاع الدواء باش نقولوا تتناسب مع الصيام تاعو اللي هو 16 ساعة. دكتور، يعني في رمضان على بالنا بلي كثير من السكريات موجودين يعني في الأطباق تاع الجزائريين، منهم يعني الزلابية والقربلوز، هاد المأكولات أو نقولوا هاد اللي يسروا بهم الجزائريين. لكن في يعني اللي مرض السكري ما يقدروش يعني الشهية تاعهم نسمح لهمش باش ما ياكلوش هاد المأكولات. يعني في هذه الحالة كيفاش راح يقدر يدير مريض السكري؟ احنا ننصح الإخوان على بالنا شهر رمضان والشهية كاينة ولكن نقول برك ما يكونش الإفراط الكثير في هذه المواد، يعني لأنها مواد نعرفوها باللي مواد راح تدي به إلى عدم توازن السكر تاعو، وحتى في احنا نقولوا له ديزيكيليبر امبورطون راح يديه اضطرابات. لأن إذا صام في حال إذا صام نحن نحضر في حال إذا صام نعطيك نصيحة للإخوان المصابين بالداء السكري. نخلوها نصيحة هذه دكتور. لا في هذا الشأن هذا الارتفاع الأكل السكريات وش راح يؤدي؟ راح يؤدي إلى ارتفاع السكر في الدم، والارتفاع وش راح يؤدي؟ راح يؤدي إلى عطش، وراح يؤدي إلى أكرمك الله إلى التبول. العطش والتبول هما ظاهرتين اللي تنجم تؤدي إلى تجفف الجسم السديزدرات. وهذا التجفف هذا كذلك عنده مضاعفات خطيرة، راح يكون عنده سبب في تكوين احنا نقولوا انسداد الشرايين اللي في بعض الأحيان تدي ترومبوز فينوز اللي ينجم يؤدي بها إلى سكتة قلبية أو سكتة دماغية. هذا كاع من فقدان الماء، لأن إذا أكل بزاف سكريات راح يعطش وراح يمد كمية كثيرة من التبول مما يصفي الجسم تاعه من الماء ويؤدي به إلى المضاعفات. ولهذا نقول نزيد نعاود كمية الماء المفروطة في السهرة هي 30 تاع الماء 2 لتر باغ جور، ولا ينجم يشرب حسب الفعالية تاع الجسم تاعه، المهنة تاعه والقدرات تاعه. أما الماء لا موين سي 2 لتر باغ جور. نأكد للمشاهد دائما انه الماء سيرتو اللي عندهم مرض السكري انه الماء يكثروا من الماء. نعم. خاصة من فترة الإفطار حتى فترة نعم. السحور. نعم. دكتور، يعني مرضى السكري عندهم اضطرابات يتعرضوا لها كي يصوموا، يعني هذه الاضطرابات ممكن تكون من السحور ولا من الإفطار؟
ولا من الأدوية يعني؟ احنا ننصح الإخوان المصابين بداء السكري اللي يصوموا أن وجبة السحور هي وجبة مفروضة، الآن ديسبونسابل. لازم النوض يأكل، وش يأكل؟ عنده وجبة تانية خاصة به، هو السكر لون. ايش معنى سكر لون؟ هو الوجبة اللي نعرفوها مشهورة في الجزائر، هي الطعام بالزبيب واللبن والفاكهة. والوجبات وجبة غذائية تاع السحور متنوعة، ينجم يكون فيها أكل عادي، فيه السلطات، فيه الحوت، فيه الفاكهة، فيه وجبة غذائية لازمة تكون مع الصباح اللي عندهم القدرة باش ياكلوا. ماذا بينا هادو الناس اللي تصوم تنوض تسحر، لأن 16 ساعة طويلة، وأدوية كلاو الأدوية قادرين ينجموا في نص المطاف راح يكون عندهم ليبوغليسيمي يتأدي بهم إلى، نقول ونعاود نعطيكم واحد النسبة تاع نسبة السكر في الدم للإنسان اللي مصاب بداء سكري وصايم لازم عليه يفطر. الدراسات تقول باللي المصاب بداء سكري إذا صام وناض فطن مع الصباح وصاب عنده كمية سكر في الدم تاعو أقل من 70 مجبر عليه الأكل فورا، ما ينتظرش الإفطار. وكذلك إذا في النهار دار قياس الدم تاعو ولقى باللي السكر تاعو مرتفع ما أكثر 3 غرامات، هنايا بسرعة يروح يشوف الطبيب تاعو، لأن فيه قياس تاع البول أكرمك الله باش يشوف اسكو فيه هذيك المادة السامة اللي هي الكورسيتونيك، اللي هما تمدلنا ظاهرة الاستعجال بأخذ الاعتبار هذا النوع تاع الأورجونس باش يديوه للسبيطار، وعادة سي او نيفو دوبيتال اللي يحولوا هذا الكورسيتونيك. إذا صاب إنسان روحه عنده 3 غرامات ما فوق، هذا ما ينتظرش باش باسكو في الظاهرة يقول لك أنا كي عندي 3 غرامات ونفطر. احنا في هذه الظاهرة هذه هو ما يعرفش واش كان في الكور تاعو، راهو ياكل في اللحم، احنا نقولوا اللي اون ترين دو بوفي لي ريزيرف تاعو، واللي سبوسال يظهروا لي كورسيتونيك. واذا استمر في هذه الحالة راح يكون في غيبوبة ويكون في الى الكوما. هذه الحالة هذه والحالة تاع ليبوغليسيمي اللي قلناها قبيله تحت 0.70، هذو الحالات الثانية، الحالات الاثنين اللي يكون مجبر عليه الإنسان يفطر. نعم إن شاء الله يأخذها المشاهد بعين إن شاء الله. النصائح. دكتور نروح ونديروا فاصل قصير مشاهدينا الكرام ونواصل. إذا مشاهدينا الكرام عودة إلى بلاتو داء ودواء لإكمال هذا الركن الأخير من برنامج. دكتور يعني باش نختموا وصلنا لختام هذا العدد، بدنا فقط النصائح والإرشادات للمشاهد والمريض بالسكري في شهر رمضان. النصيحة الأولى هو يأخذ بعين الاعتبار واش قال له الطبيب. إذا قال له صوم، وإذا قال له يفطر. النصيحة الثانية هو يخص الغذاء تاعو، لازم يكون غذاء صحي، ما يكونش فيه إفراط في السكريات وفي الدهون. النصيحة الثالثة أن يتناول كمية كثيرة من الماء، وأن لا ينسى الدواء تاعو لأنه راح يؤدي به إلى المضاعفات. وكذلك ننصح الإخوة الذين ليس لهم الحظ أن يصوموا في هذا رمضان أن المرض اللي الله كتب لهم هو يكون في ميزان حسنات إن شاء الله. وإن شاء الله يأخذوا بعين الاعتبار واش قال لهم الطبيب، أن يكملوا في مسيرة الدواء تاعهم ويأكلوا في رمضان ويدوا الوجبات تاعهم ويفديوا إن شاء الله، ويتقبل الله تعالى منهم كما اللي صام. ونقول إن شاء الله لكل المصابين بالداء السكري رمضان كريم وبالصحة، وإن شاء الله يعيدوا لنا بالبركة.
وخاصة دكتور اللي عندهم يعني الداء السكري وعندهم اللهفة تاني، عندهم اللهفة الأكل كتير، هادو تاني نصحوهم يعني باش يضبطوا. أنا قلت نصيحة لهم، هي النصيحة الثانية هي الأكل، أن ينضبطوا انضباط شوية في الأكل وما يفرطوش في الأكل حتى يتموا شهر رمضان في احنا نقولوا ان كيليبر دو ديابيت، ان كيليبر نورمال اللي يخليه في اخر المطاف ما تكونش ظهور المضاعفات. وان شاء الله رمضان كريم لجميع المرضى السكري خاصة ولجميع أمة المسلمة عموما. ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يعطيك الصحة دكتور دايما على النصائح اللي تقدمها للمشاهد، وإحنا تانية نستفيدوا من هذه النصائح. وتانية المرة الثانية معايا في البلاتو، نشكرك جزيل الشكر. الله يسلمك دكتور، صحيت. إذن كان معنا مشاهدينا الكرام دكتور عبد الحفيظ حبيتوش، مختص في داء السكري. في حال الالتزام بالنصائح الصحية التي تطرقنا إليها في حلقة اليوم، تأكدوا بأنكم ستعيشون روحانية الشهر الفضيل مقرونة بشعور بالصحة، نعم، والعافية في الآن معا. وصلنا لختام مشاهدينا الكرام هذا العدد من برنامج داء ودواء. أقول نلقاكم في عدد آخر وفي موضوع آخر، لكن قبل أن أختم لاستفساراتكم أو يعني أسئلتكم، تواصلوا معنا عبر مواقع التواصل الاجتماعي التي تظهر الآن أسفل الشاشة. مشاهدينا الكرام، وصلنا لختام، دمتم في رعاية الله وحفظه وصحافته لكم، إلى اللقاء.